السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي ياس'كيك، مرحبا بكم في وصفة جديدة مع محمد ياسين. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم كنقترح عليكم وصفة ديال ان كيك غورمون ديال العراضات، كيك بالحامض والكريمة ديال الحامض. كيجي زوين شكلا ومذاقا. لا كريم سهلة في التحضير ديالها وكتجي مع الكيك واعرة بزاف. خصكم ولا بد تجربوا هذا الكيك، راه قمة في الروعة. بلا ما نزيد نطول عليكم، نمشيو نكتشفوا الوصفة ديالنا ونبداو على بركة الله بلا كريم ديال الحامض اللي خصها تبرد في كاسرونة. نديرو فيها البيض والسكر سنيدة، نطربوهم شي شوية ماشي بزاف، ونزيدو عليهم عصير الحامض. نعاودو نخلطو الكل واحد شوية، نزيدو القشور ديال جوج حامضات. انا استعملت الحامض خضر، تقدروا تستعملوا الخضر ولا الصفر كيف ما بغيتو. ومن بعد غادي نزيدو مايزينا ونطربوا الكل من جديد. غادي نديرو الكاسرونه ديالنا فوق البوطه، ما نحبسوش من تحراك. ملي يبدا الخليط ديالنا يسخن شويه غادي نزيدو عليه الزبده، ونبقاو دائما نحركو حتى الخليط ديالنا يتقال ويعقاد. ملي نوصلوا لهذه المرحله وحنا دائما على نار متوسطه، نبقاو نحركو دائما لمده دقيقه ولا جوج باش هذيك المايزينا اللي في لاكريم طيب مزيان. ومن بعد غادي نحيدو لا كريم ديالنا من فوق البوطه ونصفيوها. هاد المرحله ولا بد. ومن بعد غادي نديرو ليها ان فيلم اليمونتير او كونتاكت. فيلم اليمونتير يكون عليها مباشره باش ما تكون لينا حتى قشره من فوق من هاد لا كريم، ونخليوها في الثلاجه لمده ساعتين حتى 3 سوايع باش تبرد مزيان. غادي ننتقلوا للمرحله الثانيه اللي هو لو كيك ديالنا. كيك اللي كيجي ultra fondant رطب وهشيش بزاف. في اناء ديال التخلاط غادي نديرو الزبده دايبه. الكيك بغيناه يكون مجموع والقوام ديالو يكون كثيف، يعني اون تيكستور دونس. داكشي علاش غادي نستعملو الزبده دايبه وماشي زبده بوماد. من بعد غادي نزيدو عليها السكر كلاصي. السكر كلاصي ما غاديش يعطينا هذيك القشره الغليظه اللي كتكون في الخارج ديال الكيك عاده، غادي يخلي الكيك رطب حتى من الخارج. من بعد غادي نخلطوا الزبده والسكر مزيان ونزيدو عليهم القشور ديال الحامضه. انا استعملت الحامض اللي خضر، تقدروا تستعملوا بطبيعه الحال حامض صفر، ما كاين حتى مشكل. ونعاودوا نخلطوا الكل مزيان. غادي نزيدوا البيض ديالنا، غادي نزيدوه كله في مره واحده وغادي نطربوه مع الخليط السابق. ما نطربوش بزاف، بمجرد ما البيض يدخل في السكر والزبده ويولي عندنا خليط متجانس نحبسو التخلاط. من بعد غادي نزيدو شويه ديال الملحه والعصير ديال الحامض ونعاودو نخلطو. فقط المكونات تنسجم مع بعضها وغادي نحبسو التخلاط. ما كاين لاش نبقاو نطربو، لان الغايه ديالنا ما يكونش الكيك ايغي، بل بالعكس يكون القوام ديالو مجموع وكتيف. غادي نزيدو المكونات الجافه ديالنا اللي هي الدقيق والخميره الكيميائيه، ونعاودو نخلطو بلو فوي غير شويه. ومن بعد غادي نكملو التخلاط ديالنا بلا ماغيز. وبهذا لا باتا كيك ديالنا واجده. غادي نكبوها مباشره في ان مول
انا استعملت المول اللي غادي يعطينا واحد الحفره الوسط باش نعمروها بلا كريم على شكل اون تارت. هذا المول كيدير 20 سنتيمتر. الا ما بغيتوش ديروا لا كريم تقدروا طيبوا الكيك في مول عادي حتى هو غادي يجي زوين. هو لا كريم كتجي مع لو كيك حسن. اذا غادي ندخلوا لو كيك ديالنا الفران يكون سخون على درجه حراره اقل من المتوسط 160 درجه، شالور ستاتيك دائما في الكيك لمده ساعه كامله تقريبا. اون اتوندون غادي نمشيو نصايبو السيرو ديالنا باش غادي نسقيو الكيك، ولا بد منه. في كاسرونه غادي نديرو الماء ونزيدو عليه السكر ونخليو الكل يغلى على نار مرتفعه. نحركو مره باش السكر يذوب لينا، وبمجرد ما يذوب ويغلى السيرو ديالنا غادي نحيدوه من فوق البوطه ونزيدو عليه عصير الحامض ونحركو مزيان. ومن بعد غادي نخليوه على جنب. ملي نجبدو الكيك ديالنا من الفران غادي نسقيوه كامل بالسيرو، وغادي نستعملو السيرو كله ونخليو الكيك يشرب على خاطرو. من بعد ما الكيك يشرب السيرو كامل غادي نجبدو لا كريم ديالنا من الثلاجه ونطربوها باش تطلق شويه وما تبقاش قاصحه. ومن بعد غادي نكبوها فوق لو كيك بحال اون تارت تماما. نستعملوا الكميه اللي بغينا من هاد لا كريم، وإلا بقات لينا نقدروا نجمدوها. من الاحسن نديروها في شي مول سيليكون يكونوا لي زومبرانت ديالو صغار على شكل نصف دائره ولا قلب ولا الشكل اللي عندكم. ومن بعد عاد نديروهم في الكونجيلاتور باش نقدروا نديروهم في الوسط ديال الكيكات الصغار ولا كريسات. وهاد الوصفات كاملين غادي نشوفوهم ان شاء الله في الاسابيع القليله المقبله. الكيك سلاش طارت ديالنا غادي نديروها في الثلاجه من الاحسن باش لا كريم ديالنا تشد مزيان. صاريت نزينها بشويه ديال قشور الحامض. تقدروا ديروا دو لا مورانغ من الفوق باش الحلاوه ديال هاد لا مورانغ تنقص من الحموضه ديال لو كيك. كيبقى اختيار ديالكم. انا ما كيعجبنيش السكر بزاف. المهم هاد لو كيك راه قمه في الروعه، زوين بزاف، جربوه وانتم احكموا. ابقى لي غير نتمنى لكم شهيه طيبه. نتلاقاكم الاسبوع المقبل ان شاء الله في وصفه جديده. الا ما فهمتوش شي حاجه ولا الا عندكم شي سؤال مرحبا بالتعاليق ديالكم، ان شاء الله غادي نجاوبكم. وفي الاخير وكيف دائما الا قدرت انا ندير الوصفه حتى نتوما تقدروا ديروها، حتى حاجه ما صعيبه. السلام عليكم.